فاكرين الدندوق الاعلان اللي قلب مصر سنه 2016؟ وده ما كانش اعلان اطفال بس، لا ده جيل كامل اتربى على طعم اللبن بالفراوله والشوكولاته، واللي من هنا بدات قصه براند ناس كتير مش قادره تفهم قد ايه هو كبير. ودي قصه براند كده على الماشي. بص، قصه من سنه 2016 بترجع لسنه 1983. صفوت ثابت قرر يعمل حركه ما حدش يتخيلها. لبن معلب في مصر. ساعتها الناس كانت لسه بتجيب اللبن السايب وتغليه، وجهينه قالت لا يا جماعه احنا هنقدم لبن معقم في علبه كرتون. وهي دي اللحظه اللي غير شكل السوق كله. وبعدها البراند كبر بالراحه ونزل بمنتج ميكس اللي بالشوكولاته والفراوله واللي الجيل كله اتعلق بيه. وبعدها نزل الدندوق الاعلان اللي خلى الناس اتقسمت نصين، بس كلمه بقت ترند وبقى البراند معروف اكتر من اي وقت. مش بس المنتجات، دعمهم لمستشفى بيه خلى جهينه براند الامهات، والناس بدات تشوفها انها شركه محترمه مش مجرد شركه لبن. ومع الزمن البراند كبر اكتر، لبن يوناني، ميكس للاطفال، وحاجات تانية كتير، بس الوان البراند ثابته عشان الزبون ما تتلخبطش، وكمان خط انتاج وشغل مظبوط من غير دوشه. غير انهم ركزوا على التصدير وجابوا عمله صعبه، وده اللي خلاهم ثابتين ماليا وقت مشاكل كتير كانت بتقع. ولما المقاطعه حصلت جهينه لعبتها بهدوء، المنتج وموجود، الاسعار ثابته على قد ما يقدروا، والناس لقت المدين المصري جاهز قدامهم. وفي الاخر جهينه مش مجرد شركه لبن، دي شركه ربت اجيال ولسه ثابته لحد النهارده. ودي كانت قصه جهينه. قولوا لي بقى في الكومنت تحب تعرفوا قصه مين المره الجايه.